في يوم من الأيام، كان هناك وزير حكيم يعمل في بلاط ملك عظيم. الوزير كان يتمتع بذكاء استثنائي، ما جعل الملك يستشيره في كل قرار مهم. حكمته أكسبته احترام الجميع، لكنها أيضاً أثارت غيرة الكثيرين في البلاط الملكي. المتربصون كانوا ينتظرون الفرصة المناسبة للإطاحة به أو تشويه سمعته. ذات يوم، وبينما كان الملك يتحدث مع الوزير، نظر إليه بحدة. قال الملك بنبرة غامضة: أنت حكيم، لكن ابنك يبدو بلا فطنة. تسمر الوزير في مكانه، شعر بالإهانة، لكنه تماسك وأخفى مشاعره. سأل الوزير الملك بهدوء ولكن بحزم: لماذا تقول هذا يا مولاي؟ ابتسم الملك بخبث وقال بصوت مرتفع ليسمع الجميع: كل صباح أرى ابنك في السوق وأطرح عليه سؤالا بسيطا، أسأله: أيهما أثمن، الذهب أم الفضة؟ فيجيبني دائما أن الفضة أثمن. تعالت ضحكات الحاضرين وبدأوا يتهامسون بسخرية، بعضهم ضحك بصوت عال. الوزير شعر بحرارة الموقف، لكنه لم يظهر غضبه وظل هادئا. انحنى للملك باحترام وعاد إلى منزله مصمما على استجواب ابنه. في المنزل، وجد الوزير ابنه يرسم على الأرض خطوطا عشوائية. اقترب منه بخطوات هادئة، لكنه كان يغلي غضبا في داخله. جلس الوزير أمام ابنه ونظر إليه بعينين مليئتين بالجدية. سأله الوزير بنبرة صارمة لم يعهدها الابن من قبل: يا بني، أيهما أثمن، الذهب أم الفضة؟ رفع الابن رأسه ونظر في عيني والده بثقة. أجاب الابن بلا تردد: الذهب هو الأثمن يا أبي. ضاق حاجبا الوزير وقال بغضب: إذا كنت تعرف فلماذا تجيب الملك بالعكس؟ لقد جعلت الجميع يسخرون مني في البلاط، وجعلتني أبدو أحمقا. ابتسم الابن ابتسامة لم تكن بريئة، بل كانت ابتسامة واثقة. قال الابن بهدوء: كل صباح يضع الملك عملتين أمامي، عملة من الذهب وأخرى من الفضة، ويطلب مني اختيار الأثمن، وفي كل مرة أختار الفضة وأترك الذهب. الوزير نظر إلى ابنه بدهشة، وكأن كلماته لم تستوعب الفكرة. سأل الوزير بحيرة: لماذا تفعل ذلك؟ ألم تفكر بأخذ العملة الذهبية ولو مرة؟ نهض الابن بهدوء دون أن يجيب، وأشار إلى والده ليتبعه. قاد الابن والده إلى غرفته، وانحنى وسحب صندوقا خشبيا صغيرا. فتح الابن الصندوق ببطء، فكشف عن كومة من العملات الفضية. كانت العملات الفضية تملأ الصندوق بالكامل، حتى إن بعضها كاد يسقط. ابتسم الابن وأشار إلى العملات، ثم قال: هذه العملات الفضية التي أحصل عليها يوميا من الملك. لو أخذت العملة الذهبية مرة واحدة لانتهت اللعبة فورا. سيتوقف الملك عن طرح السؤال، وسأتوقف عن جمع العملات الفضية. عملة ذهبية واحدة لا تساوي شيئا أمام هذا الصندوق المليء بالفضة. ظل الوزير يحدق في العملات، لكن دهشته لم تكن بسبب المال، بل كان مذهولا من عقلية ابنه، ودهش من حكمته الخفية. رأى أمامه طفلا يفكر بطريقة يفوق بها الكبار. ابتسم الوزير وهز رأسه بإعجاب، وقال بفخر: لقد حولت المزاح إلى فرصة. حكمتك خفية لا يفهمها الآخرون بسهولة. في ذلك المساء جلس الوزير في صالة منزله متأملا ما جرى. أعاد التفكير في موقف الملك وفي ضحك الحاضرين. شعر لأول مرة
أن ابنه قد تجاوز معلمي البلاط الملكية في الذكاء، لأنه لم يتعلم فقط كيف يجمع المال، بل كيف يتجنب الأذى. في اليوم التالي عاد الوزير إلى البلاط وجلس في مجلس الملك كعادته، وقد ارتسمت على وجهه ابتسامة واثقة لم تكن موجودة بالأمس. استغرب الحاضرون تلك الثقة الجديدة في ملامحه، خاصة عندما التفت الملك إليه وقال: هل وجدت تفسيرا لغباء ابنك أيها الوزير؟ ضحك البعض في البلاط ظنا أن الوزير سيتلعثم أو يبرر، لكن الوزير نظر إلى الملك بثقة وقال: مولاي، هناك نوعان من الحماقة، حماقة تثير الضحك وحماقة تثير العجب، أما ابني فقد أتقن الثانية. ساد الصمت في القاعة، ونظر الجميع إلى الملك بانتظار رده. كانت المفاجأة أن الملك لم يضحك هذه المرة، ظل صامتا لبعض الوقت وكأنه يعيد التفكير في الأمر. لم يقل شيئا، لكنه ألقى نظرة على الوزير مليئة بالتقدير الخفي. أدرك الوزير أن صمت الملك كان انتصارا خفيا، فمن كان يضحك بالأمس قد بدأ اليوم بالتفكير. منذ ذلك اليوم تغيرت طريقة تعامل البلاط مع الوزير وابنه. كلما حاول أحدهم التهكم على الابن تذكر كلمات الوزير عن الحماقة التي تثير العجب، فتراجع في صمت. أدركوا أن الأحمق الذي يجمع العملات الفضية كل يوم قد تفوق على الملك نفسه في لعبته الخاصة. لم ينسى الوزير هذا الدرس. علم ابنه لاحقا أن الحياة ليست مجرد قرارات صائبة أو خاطئة، بل هي أحيانا لعبة إتقان للأدوار. ليست كل معركة تستحق القتال، وليست كل فرصة تغتنم فورا. هناك أحيانا مكاسب مستمرة تأتي بالصبر والدهاء، لا بالحماسة والاندفاع. اكتفى الوزير بالابتسام، لأنه كان يعلم الحقيقة كاملة. أدرك أن الحكمة لا تحتاج إلى ضجيج لترى، بل يمكنها التفوق على أعظم العقول في صمت. كما ترى في الحياة وفي حياتك، إن أولئك الذين يعملون في صمت ويسعون نحو أهدافهم بصبر وثبات هم من يحققون النجاح الحقيقي. النجاح ليس ضوضاء وليس تصفيق الجماهير، بل هو صوت الإنجازات التي تتحدث عن نفسها. أما أولئك الذين يضيعون وقتهم في التباهي أمام الآخرين فهم غالباً لا ينجزون الكثير في حياتهم، لأنهم منشغلون بإقناع الآخرين أكثر من تركيزهم على تحقيق أهدافهم. الناس عادة يعشقون المظاهر، ينجذبون إلى بريق الأضواء ويلاحقون أولئك الذين يتحدثون أكثر مما يفعلون. لكن الحقيقة التي يغفلونها هي أن الأضواء التي تسلط على المتحدثين تبهرك للحظات، بينما الأثر الذي يتركه الصامتون يبقى طويلاً. فالحكمة الحقيقية لا تحتاج إلى ضجيج أو مظهر، بل تتجلى في النتائج لا في العروض الفارغة. قد تسأل: لماذا يفضل الحكماء العمل في صمت؟ الإجابة بسيطة وعميقة في آن واحد: لأن الضوضاء تستهلك الطاقة، بينما الصمت يحفظها. عندما تخبر الجميع بخططك، تبدأ في مواجهة أسئلة، تعليقات، وأحياناً انتقادات قد تضعف عزيمتك. بينما إذا أبقيت أهدافك خفية، فأنت تجنب نفسك هذه المعارك الجانبية وتوجه كامل طاقتك نحو تحقيق الهدف ذاته. تخيل مزارعاً يبذر البذور في الحقل، لا يصرخ في الناس قائلاً: تعالوا وانظروا، لقد زرعت بذرة هنا، بل يعمل في هدوء، يسقي الأرض، ينتظر النمو، وعندما يحين الحصاد لا يحتاج إلى دعوة أحد، لأن الكل يرى الثمار بنفسه.
هذه هي فلسفة العمل الصامت. دع الثمار تتحدث عنك. قد تكون هذه إحدى أكثر الحقائق إيلاما في الحياة. الأشخاص الذين يبتعدون عن الطرق التقليدية والذين يتبعون مسارات غير مألوفة ينظر إليهم غالباً على أنهم حمقى أو متهورون. لماذا؟ لأن عقول الناس تميل إلى الحكم على الأمور بما تراه أمامها وليس بما تخفيه النوايا والأهداف. الذكاء الحقيقي ليس في إرضاء أعين الناس، بل في السعي وراء الرؤية المستقبلية. أحياناً قد تبدو خطوات الذكي غير منطقية، لكن ما لا يدركه الناس هو أن كل خطوة مدروسة بعناية، مثل لاعب شطرنج يضحي بقطعة صغيرة ليحقق الفوز في النهاية. قد يسخر البعض من تلك التضحية، لكن الذكي يدرك جيداً أن التضحية مؤقتة بينما المكسب دائم. كم من عظماء التاريخ عرفوا بالجنون في عصرهم، لكن الزمن أثبت أنهم كانوا أذكى الناس. ألبرت أينشتاين على سبيل المثال اعتقد أساتذته في طفولته أنه بطيء الفهم، لأنه لم يكن يتحدث كثيراً ولم يندمج في النظام التعليمي التقليدي. لكن ماذا كانت النتيجة؟ غير نظرتنا إلى الكون. توماس إديسون مخترع المصباح الكهربائي طرد من المدرسة لأن معلميه اعتقدوا أنه غبي، لكنه بدلاً من محاولة إثبات نفسه بالكلام أثبت نفسه بالفعل. هناك حكمة قديمة تقول: إذا أردت أن تجعل الناس يحترمونك فلا تخبرهم بما ستفعله، بل دعهم يرونه بأعينهم. لماذا هذه النصيحة مهمة؟ لأن الكلمات سهلة ولا تترك أثراً دائماً، بينما الإنجازات تترك بصمة لا تنسى. عندما تعلن عن أهدافك تفتح الباب أمام التوقعات. الناس سيراقبونك، يحكمون عليك وينتظرون أي زلة ليتحدثوا عنها. أما إذا احتفظت بخططك لنفسك فأنت تعمل بحرية ودون ضغط. في اللحظة التي تنجح فيها سيكون النجاح مفاجأة، والمفاجآت دائما أكثر تأثيرا من التوقعات المعلنة. أنت بالتأكيد مررت بهذه التجربة. عندما تخبر الناس أنك ستفعل شيئا كبيرا قد تجدهم يسألونك باستمرار: ماذا حدث؟ هل نجحت؟ هذه الأسئلة تخلق نوعا من الضغط النفسي وتجبرك على إعطائهم تحديثات، مما يستهلك وقتك وطاقتك. أما إذا عملت بصمت فلن تحتاج إلى تبرير أي شيء لأحد. في سباق الجري، المتسابق الذي ينشغل بالالتفات إلى الجمهور ليبحث عن التصفيق يفقد تركيزه، بينما المتسابق الذي ينظر فقط إلى خط النهاية يصل أولاً. الحياة مثل هذا السباق. إذا كنت منشغلاً برأي الناس فلن تصل إلى حيث تريد. النجاح الحقيقي لا يحتاج إلى جمهور يصفق، لأنه ليس عرضاً مسرحياً. النجاح هو شعور داخلي بالرضا، هو أن ترى نفسك تنمو وتحقق أهدافك التي رسمتها. الأبطال لا يركضون ليصفق لهم الناس، بل يركضون لأن لديهم رغبة داخلية في التفوق. في هذه الحياة هناك مساران: مسار أولئك الذين يملؤون الدنيا بالحديث، ومسار أولئك الذين يملؤون الدنيا بالإنجازات. اختر المسار الثاني لأنه أكثر هدوءاً، لكن نتائجه أقوى. لا تسعى لإبهار الآخرين بكلماتك، بل فاجئهم بإنجازاتك. واعلم أن الحكمة لا تحتاج إلى منبر، بل إلى صمت عميق يسبق صوت الإنجازات. الحياة ليست سباقاً للحديث عن المستقبل، بل سباقاً لصناعته. اعمل في صمت، وكن مثل المزارع الذي يبذر البذور ولا يخبر الناس بمكانها. وحين يحين الحصاد لن يحتاج إلى تقديم الشرح لأحد، لأن الجميع سيرى بنفسه.
نتمنى لك حياة أفضل يوم بعد يوم.